كلشي البنات. اللي طاح ليها تدخل عندي نرجع ليها الامانة ديالها، وبارطاجيو البنات باش يوصل اكبر عدد ديال البنات. ها هو البسطام البنات، وفيه كمية ديال الفلوس. بارطاجيو البنات باش نلقاو مولاتو ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اهلا وسهلا البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه؟ نهاركم مبروك. نتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة ان شاء الله. البنات، كنطلبكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل اكثر عدد باش تشوفوا البنات. السلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير بصحة جيدة ان شاء الله. البنات، الله يجازيكم بالخير، بغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو. شوفوا ما شاء الله هاد القشطه. بغيتكم البنات تبارطاجيو. طالعه البنات في هاد الدرجات، ها هما اللي كانت هابطة مني، ها هي لقيتها في هاد الدرجة. ندخل عندي نرجع ليها الامانة ديالها ان شاء الله. بارطاجيو البنات باش تبان مولاتها ان شاء الله. غتكون مسكينه تخلعات، وفين ما كانت نتلاقى معها نرجعها ليها ان شاء الله. طالعه مع هاد الدريجات. بالنسبة للبنات اللي طاح ليهم هاد البسطام، لقيت هاد البسطام البنات. بالنسبة للبنات اللي طاح ليهم هاد البسطام يتواصلوا معايا ونرجع لهم البسطام. وهاد نوريكم، وهاد الشيء اللي لقيت فيه ما شاء الله. صيفطوا لي البنات فيما كنتو غنتلاقى بكم. شوفوا البنات عليهم البسطام، وهاد نوريكم، وهاد الشيء اللي لقيت. شوفوا البنات شحال لقيت فيه. البنات هاد البركة يتواصلوا معايا ونرجعها لهم ان شاء الله. البنات اللي طاح ليها تدخل عندي نرجع ليها الامانة ديالها، وبارطاجيو البنات باش يوصل اكبر عدد ديال البنات. ها هو البسطام البنات، وفيه كمية ديال الفلوس. بارطاجيو البنات باش نلقاو مولاتو ان شاء الله.